بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ناس كتير بتسأل ايه المنتجات اللي عندك يا بسمة؟ طيب، تعالوا معانا، يلا بينا. معانا المناديل هاندا من انضف المناديل، ما شاء الله جميلة جدا. وهنا معانا المناديل بتاعة المطبخ، ومعانا شاور ليالي الأنس، وشاور عبر الزهور، وشاور سهر الليالي. ده ليالي الأنس، ده سهر الليالي، ده ليالي الأنس برضك عبير الزهور. معانا باور الدهون، ومعانا باور التواليت. ده باور الدهون اهوت. الازازة الكبيرة. معانا ملمع زجاج، معانا ملمع اساس، معانا لهلوبة كبيرة، معانا بدأت بجد وانا بتكلم فين افتح تاني؟ ومكملين معانا علبة المناديل الجيب لا غنى عنها في اي بيت طبعا اهيت. يا ست الكل انت وهي، علبة المناديل ديت في ناس بتستخدمها غلط اصلا. علبة المناديل دي حلوة انت وهي وانت واقفة على البوتاجاز، الحلة فورت طق مناديل وانت واقفة تمسحيها وتنشفيها. نقطة مية او نقطة اي حاجة وقعت على البوتاجاز وهو لسه سخن ومضوج، على طول تمسحي تمسحي تمسحي. اتفرجي على البوتاجاز كده، عمرك ما تغسليه في حياتك. وبقولي طنط بسمة قالت لي وتنفعون لازم تكوني عشان تفضلي نظيفة طول عمرك اول باول اول باول على طول. كوبايه في الحوض برضك تشطفيها في ثواني وانت واقفه، عامله زي الخميره بتزيد. ايوه عامله زي الخميره بتزيد. البوتاجاز تلاقيه مصد وجاي ليه؟ عشان ست البيت مش نظيف. وانتوا بتبصوا لي ليه؟ لازم البوتاجاز يكون بلمع. يعني انا مثلا لو دخلت عندك ولقيت الشكل قدامي مش لطيف، تعرفي على طول ان ست البيت مش نظيفه. السجاد طبعا بيعوز يتكنس، صح؟ صح. طيب، ومعانا النهارده بقى مخمريه بما انك الملكي. شغاله في النظافه خليكي في اللهلوبه الاول. استنوا يا ولاد، نسينا اللهلوب. اللهلوبه نظفي طبعا وبعدين تريح نفسها. اللهلوبه طبعا. تعملي بقى ايه يا ست الكل منك ليها؟ السجاد ماشي. اللهلوبه اللي هي الجيب الكبيره ما شاء الله لا غنى عنها، الناس كلها بتاخدها ما شاء الله، تستهلكها في كل حاجه. كل حاجه عندك بلاط الحمام تمسكي تخليه فله كده منوره بتبرق، وعندك السجاد تمسكي برضك اللهلوبه مع شاور السجاد تخليها تبرق كده اهي. انا حاساكي كده لهلوبه الورد اللي كانوا طالبينها، الدور اللي فكت ليمون، الدور اللي فكت كلها ليمون اللي عندنا اللي كانوا طالبينها اهي. الدور اللي فات كانت كلها ليمون، كانت موجوده معانا ليمونه اهي، وده ورد. طبعا بقى نخش بقى على النظافه الشخصيه بقى بعد ما خلصنا بقى نظافه البيت وكده. ومعانا السويت برضو لا غنى عنه في اي بيت. نضيف اللي هو السويت الحرير. فكرتني. ايوه طبعا عشان تريحي نفسك بقى العود الملكي لا غنى عنه. شباب وبنات، رجاله وحريم، كله ما شاء الله لا غنى عنه. ما شاء الله كله بيستخدمه رجاله وحريم وكله اهو ما شاء الله. هي اصلا ريحتها مش ريحه حريم، هي الريحه ديت ما شاء الله بالريحه الاتنين يعني. في والله شباب كتير بيشتروها مني، وفي برضك حريم بيشتروها اهي. بس هي شكل البتاع كانت مقلوب. ثانيه اقولك كده اما اشمها. ريحتها جميله برضو ما شاء الله. وتقوم مغطيها تاني كده وقفل، وبكده يكون الاوردر بتاعنا انتهى. وطبعا ما تنسوناش بقى من لايكاتكم الجميله وكومنتاتكم الحلوه، وتشتركوا في القناه وتفعلوا لنا زر الجرس عشان نستمر معاكم، وبكم ان شاء الله نوصل للمليون يا رب ونقبض بقى. طبعا مبروك على كل المسلمين تحرير مسجد الاقصى الحمد لله.
احنا كنا تحرير مصر كان يوم 6 أكتوبر. 6 أكتوبر 1973، ونصر الأقصى 7 أكتوبر 2023. الحمد لله والشكر لله، وسيبكم في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.